عليكم البنات، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ كي دايرة صحيحتكم؟ كلشي اموركم مزيان؟ عواشر مبروكه، رمضان ان شاء الله مبروك. ايوا ان شاء الله انا غادي نشارك معكم الشباكيه اليوم، غنديروها رمضان باذن الله. انا غنشارك معكم المقادير كلها اللي كيفاش كندير لها انا بطريقتي. كيلو ديال الطحين ها هو صريه، هنا النافع و داك النافع حبه حلاوة، هذه القرفه، هذه الكوزه، مسكه الحرة، هنا بيضة عامرة بالخل، كاس تاع زيت الزيتون، هذا الكاس هنا نص ديال الزبدة ونص الزيت العادية ديال النصيب عادي اليوسيور، صفرت البيضة، هنا الخرقوم الزعفران درتو في شوية ديال الماء باش يطلق لينا مزيان، الخميره ديال الدار شوية، مزهر حتى هو باش نجمعو به في الاخر الا بقى لي خاصنا، هنا الخميره ديال الحلوة حتى هي منها شوية، الجلجلان جوج كيسان، ونبداو على بركة الله ان شاء الله. هانتوما معايا، بسم الله. دي معلقه ديال القرفه، غندير جوج معالق صغار ديال القرفه ها هما. هنا معلقه ديال، هنا غندير جوج معالق لان طحنته ومخلطاه، معلقه ديال النافع وحبه حلاوة، جوج معالق ها هما. هنايا دوك جوج كيسان مطحونين ها هما كما كتشوفوا مسحوقين مزيان. من بعد هذه هنا مسكه الحرة ها هي مدقوقه، هنايا هذه الكوزه ها هي معلقه صغيرة مع مراش. دابا هادشي غادي نشدو نحركو مزيان مع نخلطو، عاد غنزيد عليه نبدا نخوي الزيت ونخلط حتى يتخلط مزيان. باش يتخلط لينا مع الديل كلشي هادشي يتخلط هكا. دابا غنزيد الكاس ديال الزيت والزبده، ونخلطو مزيان حتى هو. نخلطوه مزيان حتى الدقيق وكلشي يدار مع بعضياته. غنزيد الكاس ديال زيت الزيتون، هانتوما دابا كما كتشوفوا هو كلشي دار. دابا غنبداو نخلطو فيها نعجنوها، غنزيدو هذيك البيضة ديال الخل، غنزيدو صفرة البيض، دابا غنبدا نجمع فيها بالماء، الماء على حساب لي هذاك الزعفران ها هو درتو هنايا وغنبدا نجمع به. الا خصني انا غنزيد نص كاس ديال المزهر حتى هو، وإلا خصني الماء نزيد ومن بعد نتلاقاو. الاخر من تنبغي نبدا نعجن فيها، انا غنزيد فيها شوية الخميره ديال الدار، معلقه صغيرة، ها هي المعلقة، والخميره ديال الحلوة، وهذه قبصه ديال الملح. كما كتشوفوا كبيت الكاس الاول. عاد ملي غنبدا نعجن فيها انا غنزيد فيها هذا الخرقوم، هذا على حساب اللون باش كتعطي داك اللون. وها هو كاس ديال الماء الزهر باش غنجمعها. درت الاول والثاني، هذا ماشي هذا كاس واحد. عاد دابا غنبدا نجمع فيها بالماء. ها هي كما كتشوفوا، ها هي دابا دلكتها جمعتها، تبقاي دلكي فيها حتى كتجمع. والماء ما تفوتوش فيها جوج كيسان ديال الماء. الكاس الاول فيه الزعفران شعره، والكاس الثاني غير الماء عادي، وكاس ديال الماء الزهر، يعني هي 3 الكيسان صافي. وكتبقاي واخا تبقى لكم ناشفة كتبقاي دلكي فيها دلكي فيها دلكي فيها، تجمعي فيها حتى كتجمع. حيتاش علاش؟ ها نتوما ما خصهاش تبغي، ما كتبغيش تجي رطبه، ما تكونش رطبه بزاف، ما تكونش قاصحة بزاف، باش كتجيكم في التشباك زوينة. ها هما كما كتشوفوا دابا غنديروها في السلوفان ونخليوها حتى ترتاح عاد نخدموها. وبقاو معنا، تبعوا معنا الفيديو من الاول للاخر. كما تشوفوا قطعتهم على 5 ديال القطعات. انا غادي نبدا نسرحهم، غنوريكم كيفاش. تبارك الله كلشي واللي يعرف الشباكيه، حنا غير بغينا نشاركو معاكم حتى حنا الشباكيه ديالنا ديال رمضان. سيدنا رمضان ان شاء الله يدخل علينا بالصحة والسلامة جميع المسلمين يا ربي. نتوما معايا تشوفوا كيفاش غادي ندير. نخليه على شكل مربع عاد نقطعها. غندلكوها هاد الاولى نسرحوها. كيفاش غنديروا ليها؟ ها هي نديروها في بلاستيك كيف ما كان، بلاستيك غذائي ولا سلوفان، ونجمعوها. ها هي راه درت، ها هي الثانية. نسرحوها في الاول كلها هكا، ونعاودو نديروها نربعوها ونخليوها واحد ترتاح واحد شوية. ها كما العادة كما وريتكم. ها هي صافي. نبقاو غاديين على هكا تنرجع معكم عاوتاني كما غادي نوريكم ملي غادي نبدا نشبك فيها. دابا من بعد ما ربعتهم وخليتهم يرتاحوا شوية، ها انا غنعاود هكا. كتجي زوينة، كتجي مخدومة مزيان، وكتجي مفشفشه، كتجي دايرة داك البواخات. دابا كما فاش القصة ها هي قطعتها على 6 ديال المرات، يعني كتهزي وحده تخدمي بها وهادو كتجمعيهم وديريهم في، كتبقاي بغيتي تقطعي كلشي في مرة تقطعي، بغيتي تخليهم حتى يرتاحوا خليهم يرتاحوا تبقاي تخدمي حتى تكملي الاولى القرصه الاولى. دابا انا غنخليهم يرتاحوا. هادي بسم الله. نقطع على 6، دوزتها هنا، دوزتها الاولى في 4 والثانية دوزتها في 3 باش كتجي رقيقه. حيدوا لك. دابا كما كتشوفوا انا غنوريكم التشباك ديالنا كيفاش غنديرو ليه. نحيدو هاد الجوانب كلهم اللي صار. قادوهم. هنا كنحسبو 1 2 3 4 5. ها هي هكا كتهز 3 هكا، وكتشدي هادي هنا كتردي هاد الريوس هاك، شتيهم؟ ها هي هكا كتجي التشبيكه ديالها وكتشدوها، كتعاودي ديري لها هكا وتشديها من الجنيبات. الا جاوك الجناب شوية غلاض قطعيهم بهذا هكا. كنستمروا حتى نكملوا التشباك. نعاود معكم وحده اخرى اللي كي يلاه تيتعلموا. ها انتم كما كتشوفوا، ها هي، ها انتم، ها 2 3 4 5. هانتو تشدي هاد الاولى الثانية الثالثة، تشديهم هكا الراس هنا وهذا هنا وكتقلبيها ها هكا، كتبقاي معاها تساعدي معاها هي راه شوية صافي، وكتشديها وكديري لها هكا اي باش كتبقى هادي طالعه. وهادو شوية الا بانو هكا كما قلت لكم هكا كنستمروا حتى نكملوا الشباكيه ديالنا. تكون العافية مهيله عليها، ماشي ما تكونش العافية مهيله. هذا الشكل النهائي هو هذا، هو كما كتشوفوا. جربوها وشاركوها مع صحاباتكم مع احبابكم. اللي عجباتو يدير ليا j'aime ويكتب ليا في ال commentaire، يخلي ليا التعليق. ها هو الشكل ديالها راه كتجي زوينة، هي كما كتشوفوها كتجي رطبه مجعبه ورطبه. والمقادير اللي حطيتهم لكم راهم هادوك، يعني ما تزيدوا عليهم ما تنقصوا فيهم، هادوك هما المقادير ديالي اللي كندير فيها ديما. ايوا عجبكم الفيديو ديروا لينا j'aime وكتبوا لينا التعاليق زوينين، الله يخليكم. الله الفيديو تاني ان شاء الله باذن الله. مع السلامة.